الزول إيثا اليوث الزول إيا اليون قلاغ إيثا داف بوان تيفي الساعة أسيشفان الساعة سين ذي مايو وسقواس يزرين سقواس 2020 يتجاينا يماثنا حميد الشريات يغساني نس ذي ثلويث حميد شريات تنسن عطاس نساولاس يدير ذا زمول نشنا ذا زمول يذلس ذا زمول ذي تصرفقا ذا زمول نتلسا يدير أين دنا فلاس دروس ماشي دايناك عاد نحلي يخسني الناس دي ثلويث والسيني غردان أطاس غادي جا ثنميرتينس إيه غساكيني أقلاغ أدناوي يوث تذويلت ذي مدوكا لنا إلا كيماثنا الحسن زياني الزول أد الحسن الزول المهدي الزول يمسفلي ذنك الملان الزول فلاك ثم زوار ذاكيني ثنمير ثم قرانت أد الحسن يمثل لي ديالنا أطاس تايتي تفكي ذاك نادي اللي تذولت كينا ثنمير ثم قرانت أد الحسن تسنمت ماشي يعني ذوين أوند ملا دا الحسن ذا مارو ذا مذياز دا الحسن ذا سلمان ذا مغناس أطاسيك خدش تلميذ تمقرن دا الحسن ذا غن يلا يذنا يمثنا ربح كاداش الزول فلاك يما ربح زول المهدي الزول فلاك ربح ذا غن سيت واشولت يدير يقرض أطاس يدير تلميذ تمقرن تمدني ذا قلاغ ذا ربح ذا غن كيف يتسكتايت أطاسيك يجي أطاس يجي لا ذو النار لما تغادا كيني ذي موريال ما ديالي حمل هذي شنو يدير يساع عطا شنو يدير أحد حنو فلاك تلميذ مثل ديالنا فلايدنا ذي غن كريمة الزول فلامة كريمة بلايد الزول فلام لك المهدي كيف كريمة ذا غن تيجي تقدش تيدوك ليش دي السولن أتسنافذ قلنا تقدس تسكت تايتس تلميذين يمثل ديالنا أثان ذا غن أعقن الملحنة حكيم قاسي الزول فلاك كيما حكيم الزول المهدي كيحرز ربي تلميذ حكيم ذا شناي ذا نزور الطاسي تيسنن لما بغا نكون إذا كيني ذي موريال نحمل ثلاثة دين أحد واحد نوفلا كيف القديشيني الدوغلا كان يوقع دي سلان أكنا تزرم فشاد المسلاية الساقينية هي اليون ذا غديني فشاد دي مسلاي سين ووالنا ثلاثة دا الحسن الزلوياض أولا ديالي فشاد أولا دا الحسن هاد نسوك أول سومثا غف يدير أمذان يدير نازور أرجاز نتسارتيث هاد نسوك أول في القديش ينس ذا شو يجزرع أمشي يجزرع ذا شو يديم غير نقوين يجزرع سومثا ذوي ثاني ميرث دا الحسن يمنا ربح فشاد وضع مسلاية الساقينية في يمثنا يدير يخصني نسدي ثالويث ما كنا لا يخسانيس دي تلويث باسكو ساكي جو بونس ماشي سلفح زميرات نيس سلفح ذا مقرانات نهضر في ديال ساكي باسكو سي لا كوميموراسيون سي لا مور دو يدير سي لا mort. Ça fait 1 an depuis que Yedir n'est plus là, et puis il y a des souvenirs qui remontent. Il y a beaucoup de lieux qu'il a hanté, d'Agui, de Montréal, ces derniers temps, surtout sur Datas. Et كاين داو غوال في يدير بصح يخدم يناتني كيس قانت كني لا كاسيتني كخدم انتر سانيتير وي يخدمين فيديو كني لي كليب كني سانيتير. Donc moi je vais pas parler de la scène, quoique un peu de la scène, mais je vais beaucoup plus parler de Yedir côté terre. Une fois il fronçait la scène. يدير de tous les jours يدير انقول شطاس الغشي يدير ماثق مدير صور طابله يدير ماثق سرديدس سي باش كان ولي بليك مكتوب امشيك ديال سور سان امشيك تاياش ثم درتي اسمكم من يلاس
وتدخل فرطاس ما تسينطا كاكيم تولي مشيك تخميم تولي مشيك تقصير تولي داش يهضر تولي ميم جوسكا سا جيستويل فهمنا ميك دونك لا فينيس دو سا ميوزيك tu la retrouves partout. Je vais essayer d'avoir quelqu'un de chouette باولا كاكيوك سيا وسيا فين comme je l'ai connu. يربح تلميذ اسمك كان ربح دي ستيت واشولتينس دي سنيتين دين تلميذ ما ربح هاد نوال يمثنا حكيم دواذا مسلاي افيدير ذا شو اذا سنتلين كسقي على حكيم يما هذا شارك ديني غينيد لنا دروس في يدير نكي غادا عرضا كان ديني اول في فوزوانيناس في لا ميوزيك دونك داشي يخدم داشي ديوي ذا مينوث تيكتي وين يخدم قبايليت دونك زوان قبايليت لا ميوزيك كابيل اي داشي قوين عندها يلحق هرود يلحق عندها لا ميوزيك كابيل شنان قبايليت يلحق يغال قثمورا مدن مرة يبي سنن لا ميوزيك قبايليت سيدير تلميذ مقرانت وثمثنا كريمة أمسلايا ديالي أثنو صغار غرام كني ساقي شو قصدا ماشي كانت لغاش يدير ثلاث يعفر بي فاش عاد هضره ما نقصد غاد هضره في القديش يونس امسلايا داوي غاساقي بدا غاتسين يحريشن يمي يدير يشنا غا تو لي زاج يشنا داغون في تو لي تيم سور تو لي تيم يشنا بور لي بيبي لي زونفون les adolescents, les adultes, les vieux. يشنا داغون في تو لي تيم سور تو لي تيم يشنا غا في المغرى تمشهد سنيكرا يشنا في الموت يشنا في التساركيت يشنا في الكيرة يشنا في الحفر دونك الكساقية السياغة دهضر غوكلي دهضر شوية كساقية لي ماشي دي حاجة بالفاك ديبات ميعاد عرضها داويغ شوية غا كديش ندير تلميذ تمقرانت تلميذ تحدو حنا هاد سمي كثير يمثنا حميد شريات يدير يلو السنة 25 ديال طوفار 1945 يجي يناغ أزقاس يزرين يشفانا الساقينية ذي سين ذي مايو يخسانينس ذي ثلويث إيه السندد في كغاوال يمدو كنا يكاري ماذاغان أثن دال حسن حكيم قاسير يمدو كالويار هكان ديوك التزليت هذا سيد السلام
سغف زقر ميك قلولي سندوتش شارد طاس الله الله ذكر داي اللي مشتدوي سندوتش شارد طاس الله الله ذكر داي اللي مشتدوي يدير ماشي ذا شناي الله الله ذي والهنثام وهني علي يدير ماشي ذا شناي الله الله ذي والهنثام وهني علي يدير ماشي ذا شناي الله الله ذي والهنثام وهني علي يدير ماشي ذا شناي الله الله ذي والهنثام وهني علي هي مثلا تسلام تجميل تيدير إمسلاين صور دا الحسن زياني أزوان دا زوان يدير أسودس ذي مثنا حكيم قاسم شنا حكيم ذي مدوكالينس مزمرت كان حكيم ما غادي نضويك شنا كايديك سيني دابوري الحسن سيني ثن ميرتيكي مسليني يقرزن في يدير فريمون سي تري بو وذيك يخدم من يدي غنشتايا يعني غاسيني ثن ميرثن ونذاغن إلا ملكة سيرم إلا ياسين مزيانت إلا عاشور زنوتان ثلا سيليان زهر إلا داغن سيد علي محمدي يخدم لي زارونجمون إلا كريم سعادة يخدم الموندول سنينيغ إلا جوني وسي يخدم لا تكنيك الاستوديو اي تو إلا كمال حراني كي اون تران دو بريباري وسي الكليب دونك نورمالمون هذه اللي بيانتو والسنة الويكاند هذه اللي يوجد دونك يكراوني يخدم القضية هي غاسيني ثنميرتي ثنمير ثم قران تحد واحد في ثنمير السنداد مسلايا كتفكاس سقسي في يدير ما الزمرض اغد سمي كثير غادي نضوي كاع دي سلان السن 4 مايو سكواس 75 السلي غدا الحسن سملا ضد الطاس يزمال النار يشناين النار دي يتمزرت دي سيدي عيش ما الزمرض غدا وضع مسلاي ايوا جوستومون قلا قربا نكشم كما قولنا 45 سكواس نايا 46 سكواس نايا 46 سكواس نايا دايني لاد يدير يعفر بفلاس شويحني لا ذا عسكري ذا عسكري اما علي من نروح غورس نكون نسعيد ثمراين غادي نصريف دايرين سيدي عايش بورتون ذا عسكري لا من نروح غورس يمكن واحد داويني سولاس il n'a fait aucune opposition aucune مشارديني الناس تصدود انك الدور ولا شاك بين ويثي ديونهم داك نظن داك اللي سقرنس الحسن تاع الحسن والبسير انت زمالت الانسان في وين شفيها من 204 تملالش ود الحسن صعب الله عارف فيها خاطري ويثيد شفيها مليح باسكو نتراجوت خاطر الا قد يغال الا راه عسكري داير الانسان نورمالمون يقولوا قنا رايقي من دي شنو دنقارو يغال نزيد شنو ندم زوارو دي شنو دم زوارو باش هادي يروح هادي يغال على الجزائر كندقيرو يويت الحسن والبسير شفيها توغش تم زوارو غادي غنا مقلع تمورتو مازيغ سينا من بعد نكمل تمغرا لا نويض لا ني مازيغ ني مولا لا ني سولاس الا بن محمد
وقيل شاكين سواقيلات واحد نخدم لانيماسيون كي بن محمد لان كي ميركاني بديا لا هذا مشطوح كان دار قاق ذا مسمار كان يميري يبدا نحفظك بن محمد بيان سور ابري ناك من بعد شنو يسولاس محمد داعوين انت البارولي الميوزيسيان انت الريسبونسابل دو جروب دغان كي محمد داعوين الواحد كي ساكوي في نورغانيزي الكالا هي لان يدس بتسويحت نيا الظاهر عجو سولاس سولاس في دوكرا غير في الاول اوكي يا اوكي الى الطريقه تحمو الى الطريقه يتحمو وتذكر بس الخير مازال لا سين نظن موثني سين محمد سكات يقلاني شنو تصاوشت محمد سكات ياكوي لا مصطفى لا نرحم ربي مزيغني مولا لاني مزيغني مولا شنو فرحات الى الميدسان روبن داير محمد داكليا الى لوتر ميدسان سي غران كومبوزيتور سي احمد عبد الرحمن انت يخدم مصداني زواني ديالي يخدم نواره يخدم زهره يخدم اكو شريف خدام سي ان غران كومبوزيتور عبد الرحمن سي احمد سي ان ميدسان تاع اكو لا سعيد يونس سعيد سي ان فلوتيست داير يخدم انا الزواني نتسجل الكنيزي دي غرا اكو بن محمد على الانيماسيون هات مشي دلوقتي الى دعتو تمداكل يمداكل ازرو لو كذا سي سا عندنا نروح نتبي لي ازرو عندي نروح هذه لي احد هنا صافي يدير يميتسكيات ملي ثاقيه زمرا دير عبد الحسن ملي ثاقيني ما تشطست امثيكي لا عندي سمر اشتاقيني شنايان عندي لا يدير لا مرا يدير ازرو لوقات جوست مو السنيه كان يجبد الباليو إنك لامر ملالند أو كيف كيوث تمغرا يعني تمليل سينمو تمليل نرا كيف كا بن محمد يسولاسي ديري مزياني مولا أورد ملالني أفون يابري ولما من بعد العمر هيد ملالنك الوحيدة كيوث تمغرا مي لا ملالند ماشي تمغرا سي با ان كالا الوحيدة كوي وشنا نرا كويث الواحد تلميذ باش مكسير الهان دونك زينا يدير ضد السينما مزوارو في اكس الاميران ديالنا كدنيض يسويحت نازوسيان الا يون كان يسويحت يسعى 40 سنتور نيضيس غباي نوفا كما شو تشكورت تكاسات نيثا مزوارو مازال دفي غيرها مي ثوغاش لانت مقلة تمورثو مازال زويتر ويت زواو نبدو الشكرة في لانت مازالو دفي غير تسفيفتني الميدا سميك روحها فرنسا يتيدي شوفها دغا ورا عطلا راه ما كان عطلا سيني فقط سي العسكر يروحها فرنسا يخدم تسفيفته ديالو سلمي عبد الحسن ثقينا تولفت شحال دا سكواسايا كيني يعدى يدير سي مزريت سيدي عايش 4 مايو ذوك سكواس 1975 سلمي عبد الحسن نحدو احنا صحي تتصاص هي ثان تسلام تجميلت نيدير هاد نوغال تورا نبدو السنت الوساكيني أدنى عندنا رجمتنا ربح 11 ثلمير تاقي ربح مثل رجالنا ربح سيت وشولت نيدير أغدا وضا مسلاي أفيدير نيالاس أثونا صوادا كما ربح هي توران كان بدو شكران ناك لا أنا بدو شكران توران كان بدو شكران مي أنت كان بدو شكران باسكو المريض. Alors, donc, il a fait une autre sanitaire. Donc, moi, je voudrais parler de Yidir en dehors de la scène. Mais de forcer la scène. Yidir m'a de forcer la scène. C'est un autre spectacle. C'est un autre spectacle parce que il a lancé de l'humour. Il a un humour extraordinaire.
alors ça, puis des fois, tu sais, des fois, de 10 heures, 10 heures, 4 heures, 3 heures, 3 heures, 4 heures du matin, ou des skrara sina, et puis c'est des jeux de mots, c'est de l'histoire familiale. Ça dépend d'abord, voyez, d'abord c'est l'histoire familiale, c'est après يقدر يهضر في قبايليت, après يقدر في الجزائر, mais vraiment ce qu'il ressent. Ce qu'il ne dit pas par exemple en public, mais il se confie. Il se confie, il se lâche quand il est en confiance. Alors, le mec, l'humour, les jeux de mots, c'est un exemple de jeu de mots qu'il fait. Et c'est par exemple, voilà, le mec, il des Français, qui dit c'est l'autre mot, c'est ما له شي حوايج مدينة قلاغدا. فهمت le sens, ما له شي حوايج مدينة قلاغدا. Ça veut pas dire قلاغدا كاع خفم. ما له شي حوايج مدينة كنا قلاغدا ونزميرارا. ونلوان. أخذ سدور ترى ما له شي حوايج مدينة كنا قلاغدا. أخذ سدور ترى ماذا كنت ربيع. Ça va mec. Donc il joue comme ça sur les mots puis qui dit مقال ما سوى يولي اسكو تفهمها. مور تفهمنا راه برا ما تبدا نزمرك ديرو هكا كنظن هكا يص. هكا après dans les زمرك كيدوز هكا قسلمت لي نديك زلام كي سينا سنو تقشطني الكوربويل رونار سنو ما نغسل السنة كينا زغاش ولا كولا كيكو سيد كاماكو والله ما زراك شو ولا كولا كيل جزيرك وسيد كاماكو après dans les mercs de Wakenia on était des mercs de qui give falva comment il a de qui give falva comment il a fini sa vie mal et tout après je fais là c'est pergorio mais mec de qui give pergorio c'est not le pergorio m'a dit mec de qui nous il a fini sa vie من pergorio la menos musnadara snal pergorio comme il a fini sa vie musnadara بليك بالزاكيتي دوران et tout pour dire qu'il y a ça dans القرايني صارت مني صارت مني في كيد البعض الناس ندهر في pergorio صارت سنال. Donc c'est tous ces jeux de mots-là, ok. Après la famille, c'est une source intarissable. Les liens de famille, comment il les connaît, où il a loi. Il y a des gens qui s'étonnent. Par exemple, qu'il y a des مايقدر في سمورت، il y a مايقدر par exemple في الجهة الناسية les relations qui nous ريتسو شما. ما ليش نشتهي تسو نسيديكا. فهمنا مي. C'est normal de rester sur un syndicat. Mais les gens مقلقة مرتو مزير d'abord هذه مقلقة مرتو syndicat. C'est normal. يديروا ريتسو un syndicat parce qu'ils سن ما يقدر يدير تموت ضد يزمرك يهضر في la toponymie nationale par exemple. Parce que les décors يقدر يهضر في la toponymie nationale c'est des choses que je dis نكون نسينا la génération qui تجرب نسينا. نتي كوني la toponymie تدر. Avec les liens de famille, avec les relations qu'il y a, qui n'est non, ou l'amtis qui n'est des autres. Mais sur la site d'inastrom, mais qui n'est pas check, des travailleurs, des smiths, des travailleurs. Donc il y a toujours le retour aux travailleurs. Et c'est ça, il y a dans ces chansons. C'est toujours le retour aux travailleurs. Et le retour ni des travailleurs, je pense que c'est pour dire que les travailleurs, ماشي شناكان, les travailleurs ماشي de tira. التسرز ثلاثة فينا غاد تسرز فينا تقبيلة خورس داينين نتايش يلاس c'est ce qu'on vit tous les jours دايجي تقبيلة تريدير parce que je pense que pour lui تقبيلة c'est une vision du monde c'est une façon de vivre tous les jours c'est une façon de تقبيلة c'est une façon de vivre culturellement et en face de la mort comment on réagit face à la mort comment on réagit face au fait. Si les a chantés, c'est pour dire que nous avons un code, nous avons un mode de vie qui est le nôtre. On veut exister parce que on ne veut pas exister parce qu'on n'est pas quelque chose d'autre. Donc toute cette culture, il l'a chanté, il la vivait. Au fond de lui-même, parce que toi, je ne suis pas arabe, je ne suis pas français. Il était contre tout ça. Il dit c'est une culture. Je ne veux pas exister parce que je ne suis pas arabe. Je ne veux pas être kabyle parce que je ne suis pas arabe. Je ne veux pas être kabyle parce que je ne suis pas français.
Je suis kabyle parce que je suis kabyle, tout simplement. Mhm. Et être kabyle, tout simplement, mais c'est pour dire que nous avons une culture, il faut la préserver. Nous avons un code. Et cette culture-là, cette culture, elle a été imperméable à toutes les invasions. ماشي الساقيه محسوبه الساقات اذكرها هادو غالغ ذا النظام فهمتني شنا يدير إيه شتاقي كدان اكني تهضر كاكي محسوب يزمر ديال كاكي دي فوا سيريو ماشي حاجه باسكو ميم ليمورنيز سي دو ميم ليمورنيز سي دو سيريو ميم ليمورنيز سي دو سيريو مي ما دو غالك تهضر كاكي محسوب الحراره في قبايليت مي ساجمون باسكو يبغى je vais t'apprendre quelque chose il faut jamais élever la voix les manifestations et tout. C'est une force tranquille. Hassan va en parler tout à l'heure. C'est une force tranquille. Tu sais, quand tu veux, il ne faut élever ni la voix ni le ton. Il faut élever le niveau. Je pense que c'est ce qu'il a fait dans ses chansons. C'est pour ça que je m'appelle Khamen. C'est parce qu'il a élevé le niveau, mais des souranes, mais de la violence, mais de la rébellion, mais de Slahnana. Donc il a élevé le niveau de Khabaili, c'est pour ça qu'il a d'abord Khamen, parce que ce qu'ils appellent l'universel, parce que ce qu'ils appellent l'universel, hein. Mais d'abord l'universel. Et أنا شو بقي يكشم استخامن يكمبري ودنو نحملات باسكو سي انتردي زيك لا ميوزيك يخامن يدير يكشم سلحلانه يكشم دوسور سي خامن نون سيلمون بود يحمل تقبايلي من القبايل ميم ودني يخران تقبايلي يكشم سي خامن انسان سينما بعد كاين يروحوا المروك يروحوا فرنسا يروحوا ايطالي سي بور te dire que toute l'intelligence Nidir elle n'est pas que dans ses chansons. Elle se reflète aussi dans son vécu de tous les jours. Dans son vécu de tous les jours. Par exemple, tu ne vois pas, par exemple, il a une fille, il a un garçon. Comment il se comporte avec sa fille et avec son garçon, il n'y a aucune différence. Aucune. Elle est aussi libre que son frère. Et son frère est aussi libre que sa sœur. فهمتني ذي سين ماشي تينا كنا محسوب باسكو لان كراكا شنو تيلي مي بصا خاميك اتونسيون تيلي قال دي ليميت نسينا با دي ليميت فهمتني tout ce qu'il chante il décide d'abord سكيمانيس خميس وراويس سيماس انا بحاجه اكز مع وستم انت فكان نفس المره سيرو ديراب لا الكندا سيرو ديراب باك تكاسر كان ياك اغدا وض كان يونو مسلاي يدير لو كنت مغار قماس فلاسني سور في سنيتس c'est une يدير كديماس c'est une relation fusionnelle. C'est une relation fusionnelle. C'est sa mère, c'est son ami. Je pense que toi la vie de Richnouira Taslawina tu rachagé quoi. Je nous filme parce que c'est elle qui donne la vie. Mais la relation avec Sakoudima, c'est une relation c'est l'inimaginable. C'est une relation fusionnelle, c'est son ami. Et سميتو غالا كي مقرط مسكين داير كومون سابير de la raison l'Alzheimer et tout. C'est sa fille. Toural d'Ilis. Jusqu'à Yédir, par exemple, l'IMAS, elle n'a pas. Chimara, c'est Khamagé, et pas d'Agui, CHSLD et tout. CHSLD, Gimas Nidir, c'était à la maison. Je ne suis pas contre Koulion Tazmertis, mais Yimas Nidir, il aurait pu me tirer une maison de vieux, parce que c'est Zmira là, physiquement. Mais Jets Kouham, c'est lui qui lui changeait les couches. فهمتني ما تهضر مسكين تسمق لك كاكي دي فوا تسوب ليكم الا تهضر مي زرار انت اتيدي طفا كاكي اسيبدل لي كوش انت شي شفن هذا قيم غرس هذا دي شنو فهمتني بات بغا سنكيت شي دفكيا يفتو لفلك ديال الناس لا فوتو وي
Oui, la photo نياك ديما ça reflète يدير de tous les jours avec sa mère. أو لا سانكي كي هو je pense hein. Tu peux toucher qui tu veux mais pas sa mère. Jusqu'au point où je vais te faire une confidence. La dernière fois نياك مي قال لك الهول نياك يدير سميتي درك من كل غاشيني تصيتي دير قمنا. Même ce que tu as dit, tu as dit que tu as dit que tu as dit que tu as dit parce que je fais مدي جيتار نيدي ناس إني خاطر نكون نسلق قبيل مام ديال الخسارة تماثل فهمتني tu vois la force ناس مام ما يزاف سلاق لي سكان مام ما يزاف وليد سوغيرا alors il a قربت sur شي كاين parce que c'est de la relation qu'il a avec sa mère. Asmik Zafaknia, mais il a mal pris, surtout mes bovnorimas. Il a mal pris, Yureis d'ailleurs. Il m'a chic هضري دين كيني مي ما اش هذاك تخدم ابري يافي ونكني دي فرنسي فو فوار لانكيزيسيون الا يونكني دي فرنسي فو فوار شو ديوري فلاس يون كريفان ساروتي كذابي اقبالي الله يبارك. Il faut voir des choses du reste, dit que les leçons, l'histoire va te juger. Après, نهضر كي كل شهر كي نخبا وين كني بقولت الامور يبوثي زكا كيس الامور ما يزراش يزدنا كوينها يزرا الوغ ما في دي مدير لك كي نتاز دافس منبطحه يدير انك خبا وين كني دي بول بريغونكور حسن السني ذا عقل بريغونكور زرا إنك باوا إنك يعقلوا إنك ندي بول بري غونكور تولاش لا البري غونكور لا بري بن باديس يا ريان مي موقع مي بار بور تدير بور تبارلي دو سا مير ابري زاف ابري خميدك كي نايد مازال يلس تيريتي ديورا واقيا إنك مي بون دو ناز إنك مي سوقي كون خدمت ثورة قبايل تيزاف إنك سوقي ثورة كون خدمت مور القبايل سوقي سرقما ثاقية كون سن إنك تسي إنك j'ai l'impression إنك لو كانت كملا كاكي je vais déterrer les ossements de ma mère et je m'en vais. Voilà. parce que يمس لا تموت نطل دي تموت إنك محسوب ما إلا قد يروح ولي جاري خصها نقماس تاهي ما إلا محسوب إلا قاضي ولا كنت تموت إنك خصها نقماس ثنياوي pour te dire la relation qu'il a avec sa mère. فهمت إنك ما إلا روح خصي تموت إنك بون دو ناس سوقي كون خمسة قبايليت إنك je vais déterrer إنك je vais déterrer les ossements de ma mère et je me casse. يا حسن سيدي ثلويث فوالا ما إلاش كاكي ما إلاش جوغالنا كاكي ما إلا سالس تقسي كاكي يا با بروبليم سينو هاد نوغال يربح ثمغ يربح أي ما ربح تلميذ ثم قرانت تلميذ ولا عكس الحرارة يعني ما مشيت تحوزك. C'est difficile, la Mahdi, tu sais, parce qu'il a honté tout. Tu sais, par exemple, c'est fini du Tsoradar d'Yadid Gukhamagi, Tsoradar de Kimdagi, parce qu'il a une chaise Madias Kursenik Tsremia. Après, tu sais, les lieux qu'il a, les restaurants, les lieux les entrevues, l'Olympia, des fois mal je l'imagine et puis je me dis mais c'est pas possible, même c'est fini, c'est définitif. C'est très dur comme sentiment, c'est très dur. معك كيما راه يا خصنا زي ثلويث يدير انت واش قلت ينس يدير نغار كل يوم ثالثه مره هكا يموت راه يدير ادي يدير تلميذ كيما رافح تلميذ تاع حد نفلاك صحيت هي ادنا بلاد ما وتصطف غير تصبوال ادنا عدير مثنا حكيم اثن وصوضا كيما حكيم غوريك شينا ما تدوضا كفوزاوان ف الا لنا كينيك استخدام مثنا يدير الزنبولنا نمرث المهدية شارديني كنيس قرنية تلمو دير دو sur la musique نغازوان يدير شو كان زمرديني بلي اني يخدم يدير ولا شي وني تخدم قبليس ذا شو pour commencer باش نبداو c'est-à-dire je vais juste mettre le contexte là c'est-à-dire كشو إلا يدير يمشي يكشم غروزاوان c'est-à-dire c'est les années 60 70
Donc, c'est les années pratiquement la musique nazawan, elle a atteint une apogée sur le plan mondial. Donc, il y a eu beaucoup de styles, il y a beaucoup de musiques qui ont été intégrées. C'était l'époque du mouvement hippie, du peace and love. C'était le mouvement dans... c'est-à-dire la musique, elle a vraiment pris de l'apogée. C'était le rock avec les Beatles et les Elvis. C'était le psychédélisme avec les Pink Floyd. C'était le reggae avec Bob Marley. C'était donc Imerner, les années 60 et 70. C'était l'apogée vraiment dans la musique. Elle a pris un tournant où il a vraiment un niveau international incroyable. Et justement, c'était l'époque aussi, le terme, ce qu'on appelle la musique du monde, dans la world music, a été mis en avant. Donc, qui concerne toutes les musiques uniques, toutes les musiques qui font partie d'une certaine culture à côté, et Taqbaylit en fait partie. Et justement, la génération Yidhir, la génération Ilani des années 70, c'était des gens qui étaient influencés par toute cette culture et pour toute cette musique. Donc, nous à Orson, c'était l'idée Amech, Inzmer Nkhdem, Amech, Inzmer Annawi, Ain Sa'an Kenyan, c'est-à-dire la musique kabyle, Azawan, Gimzrou, Guide le Saqbaylien, Athn Silhaq et Waknadiyelien d'une façon internationale. Donc, effectivement, la façon, c'était quoi? C'était justement prendre un iglan déjà existant, c'est-à-dire un iglan et le moderniser, le mettre à la page et à la couleur du jour. Et c'est ce qui a fait beaucoup. Jamal Alam, Chinoud et tous les clics, ce qu'on appelle la musique moderne, la musique moderne kabyle. Donc, c'est ça l'apport. Donc, Amech, Itzmer Taqbaylit, dans la musique kabyle, أتلحق un niveau international, un niveau عند الجناس أسلن وتحملن, ils vont l'accepter comme toutes les autres musiques. Donc, c'est ça qui a fait, et d'une façon très intelligente aussi. D'abord, en commençant par, au lieu, par exemple, la musique soit la musique folklorique dans la musique sha'bia, c'est-à-dire l'orchestre, ils chantent tous sur la même note, ce qu'on appelle à l'unisson. Donc, lui, ce qu'il a introduit, c'est une harmonie. Donc, on chante à la tierce, à la quinte, avec des harmonies différentes, et ça fait quelque chose de beau. C'est-à-dire, ça rejoint ce qui se fait sur le plan international, dans la musique classique, dans la musique rock, dans la musique française, et ainsi de suite. En même temps, dans l'orchestre, au lieu que ce soit, par exemple, Derbouka, Bonjo, Bendiri, ainsi de suite, on introduit d'autres instruments. La flûte, la basse, la batterie, la guitare, et la guitare qui joue différemment, d'autres instruments, même des qadimen, par exemple, même Abou Bendayer, par exemple. Abou Bendayer, il l'a utilisé d'une autre façon, d'une façon plus moderne, si on veut. C'est-à-dire dans l'orchestre et dans l'arrangement, il y a un pianiste. Et les gens, ce qu'on appelle les gens, les connaisseurs de la musique, les gens qui connaissent vraiment la musique, c'est quoi, c'est-à-dire c'est quoi l'apport de ça? Il y a, par exemple, au niveau des compositions. Au niveau des compositions d'Aran, il a changé pratiquement la façon de faire un taqbayli, sinon de la chanson kabyle. Parce qu'avant, pratiquement, on commençait en l'istikhbar, on commençait un refrain,
couplet, refrain, couplet, final, et on finit la chanson. Donc, il veut cette façon de faire. Il y a des chansons de Yidir qui n'ont pas de refrain, qui n'ont pas de couplet. Mais c'est un texte. Elles sont faites d'une autre façon, mais elles sont belles. Elles sont belles. Et donc, c'est quelque chose de nouveau aussi. Par exemple, au niveau du chant, au niveau des harmonies. Yidir, ce qu'on peut dire, c'est que c'est quelqu'un de très méticuleux, et de perfectionniste. C'est-à-dire, c'est, il ne laisse pas passer des choses à quelqu'un. C'est-à-dire, s'il n'est pas convaincu d'une chose, ou tire de mal. Par exemple, il y a des chansons, par exemple, il les a réduits, il les a fait différemment de ce que, par exemple, lui ont proposé les paroliers, parce qu'ils les sont. Mais des choses, ce qu'il veut, c'est que ce qu'il chante, ce qu'il joue, il soit vraiment fait de la meilleure façon qui soit. Les gens, quand ils vont l'écouter, ils vont le recevoir de la bonne façon. Et d'ailleurs, la preuve, elle est là. Parce que, par exemple, même où il y a c'est le nas yidir. Parce qu'ils sentent quelque chose, parce qu'il y a un message, il y a quelque chose de très fort qui est véhiculé. Déjà, et à l'international aussi. Parce que la force de la musique, c'est ça, c'est que des fois, même le chanteur, mais la musique, si elle est tellement forte, si le message est tellement beau, c'est-à-dire, tu le sens, et c'est ça qui t'attire. Par la suite, bien, tu vas essayer de comprendre des chiffres radiniens. Le texte, le texte, c'est quoi le thème, c'est quoi l'histoire derrière le thème, et ainsi de suite. Mais le premier apport, c'est la force de la mélodie, c'est la force du thème. Et Genstein, je pense que il a franchi toutes les limites. Au point, effectivement, par exemple, dans les derniers temps, il a fait associer des sommités de la chanson française à la culture kabyle, comme Aznavour, Francis Cabrel, Maxime Le Forestier, ainsi de suite. Ça, c'est prouvé. C'est-à-dire, يورد باللي تقبايليث يدلس تقبايليث أزوان تقبايليث يزمر يفرر عند يبغى يزمر يفرر يرثي مورا كفرنسا نغ كندا نغ أمريكا نغ دايلا باسكو à l'origine, c'est-à-dire la consistance, le sens, نغلام الروح نزوان نتقبايلي فيه لا. Il suffit juste de bien le mettre en valeur, de bien le travailler et de bien le proposer et ça va être magnifique. Genstein, je pense que Yidir, il a réussi parfaitement et d'une façon excellente. Il y a d'autres qui ont aussi fait d'excellents travail. ثقبيليث أزوان تقبيليث يسعى يزوران يرسن مليح كما les cultures d'autres mondes. Donc Aini Dija, c'est monumental. Je pense que la meilleure chose qu'on peut faire, c'est juste lui rendre un grand hommage, et déjà en préservant un DJ et en essayant avec modestie de porter encore plus en avant la culture et la musique kabyle. سلمي سامبرانت أيما حكيم قبل لا عدي وثمثنا كريمة وزرا كان ربح مزمر ديال عيون ووال خاطر هذا نداير
ديك ما كيسي كان في نداير هذا هو كان مسلاي دام شطوح كان دي غادي تمزم هذا غادي نيض افهم داك ليس الفلوتيست ني البروتون جيرار الفلس يسولف هكا قاول كان مزيان. Oui, je voulais en parler justement, mais خاطر بانت ما قلت لك الجروب نيكون يدير ولا 4 جيج روحن. Le rendre hommage à Koudin. Gérard, c'est 40 ans de flûte au service de la chanson kabyle, Gérard. Gérard, الهاشمي راح ندم زوارو مسكين. الهاشمي c'était en 2013 je pense. الهاشمي c'était une perte. D'ailleurs, il n'a pas remplacé. C'était une perte irremplaçable. Parce que, mais d'un point de vue musical, parce que je pense que c'est son ami, et dans la composition, c'est dans l'humour. C'est des amis en dehors de la musique, parce qu'il y a les musiciens qui jouent avec lui, mais en dehors de la musique, non. طريقة يتحمو non. فهمتني؟ c'est le Houari kif. Le Houari, le groupe Aguillak, je pense que c'est le groupe qui a vécu plus de 40 ans ensemble. Et je pense que s'il y a un des orphelins de ce groupe-là, c'est Tariq Aïthamou. Il a cassé au slam d'Amqrani Tariq. Parce que c'est pas facile de voir 40 ans, 50 ans de musique comme ça, des gens avec qui tu as vécu, scène et terre, ils ont toujours vécu ensemble, et puis c'est un traumatisme pour lui. C'est un traumatisme pour Tarek. Et Gérard يخصص كان دافر تقبيلي. فهمتني؟ دارينا يسيبوا سكا جيماس إنيس دوماج. Je comprends pas شي تقرا زي تقبيليت. ناس ما تجواق ناس قبيله في تتسلابوا ناس تهضروا تجواق كيسني ما سنيدير باسكو سي فري سي لا دوسور سي اجواقني نجرار سي لا دوسور دو لام كابيل سي لا دوسور دو لام كابيل ما يدوز سندوس جواقني ستينير ميواكي يفرح يديكير سي جوست تما دواتون ني ما سلطو جواقني بنات نجرار. Ensuite, d'ailleurs, je pense qu'il a bien ça d'ailleurs parce que il se retrouve à Soros. Il se retrouve à Soros Sakhan, des Français, et donc il joue dans le studio. C'est là Nakagi. Mais il a une façon de jouer, mais je sais qu'il a ça d'ailleurs à l'ancienne. Voilà, c'est une d'ailleurs qui est entre les genoux. Non mais c'est les Esmeralda ou Takagi. Et quasi c'est qui entre les genoux, après c'est une façon très ancienne de jouer à Mendaïr. Et même il a fait une chanson yiddish, mais Tinan Chesh Louise. Il Aziz Nam Tassa, voilà. Il Aziz Nam Tassa, c'est la chanson qui est glabie, parce qu'il y a juste la rythme, parce que je suis d'aller, pour monter sur scène, jouer avec lui, surtout. Le CD, mais il joue pas. Mais le connu qu'il y avait quelque chose d'original dans ce jeu, tu dis la vie, même si voilà, pour te dire que la perfection c'est le piston, sinon c'est يفكي سازال يتزلاتيني ناس تلمي ثاك مرافح ما تدنو غالا ما تدغ شطوح الشويقر ثقاله ها مزراره هي ادنو غالا وثمثنا كريمه كريمه داوي مسلاي كيغي فو مسلاي في سنثال نيثير اثن كريمه وصواد الغور اما كني دنيا دي فزوراني بون نير بيدير يشنا سو لي زاج يشنا داغون سور تو لي تيم دونك يسير دهضروا un peu de tout ça. Donc, يدير يشنع لي بيبي اللي تزليتني عندك موسيقار لا غالا يسفرح يغلب في زيرين الصباح ومن بعد يقارس ارسد دايلوس ميتنا يبغى يطوس دونك اذا جيني توالي ما سمي لا شونسون هاكي يشبي ضربي التمكتي تغالب روسمي لا جني واسما كنت اللي بيبي سبور سايد نقار يدير سجمي دبي غالمي ويدوح يدير يشنو يد كريم اسمحي كان زعما واستامن زمرد داز شي تاعك نبدا نسال شويه مليح حاجاتي تزازوا اكني صحيح صباح كي اكمل كان
اه بغا توجور لا ميم شونسون كلا داغن داك الموسيقار يهضر زاغن في التشيش تاعي الناس ني غنمشي يلي تاخداش في زنزو اسمي دلو اللي يرسد الخيط دو غونزو دايا توالي مامش يدير يكان لامبورطونس التشيش توسي en même temps il a touché un point essentiel امشي زيكني القبايل امشي حقرن تقشيش ما دلال التشيش هادي نيض يغلي بيجمي دونك يدير il a touché en même temps ce point اما كنقارن يمكن كرارة باسكو دايما ولا كلي داغن توجور ما بتزلاتي نساق في اللوكان لا داغن تاغشنيش تدوي بغا ندار الحسنات هذاكي ديالنا خلاص كير دمي يا مغاري شاب دايني كير دايلي شتدوي خلاص يا كير دايلي يا مغاري شاب دايني داكي داغن سي توجور لا ميم شوز توجور تاكشيش كمان تسعى غنكانيس ام تكشيش تا موكشيش يخدم راه لا ديفيرونس دايور الناس تخدم مرابح دي تزواره دونك داكي سا كونسيرن لي بيبي كما هضره داك المغريوين الفروح لا المغريوين ديال الفروح لا بغات تزليتني زويت ترويت تيزليتنا داك الموسيقار لا عموم الاخوال دي ظلام يقرا لنا كمالان زويت ترويت غادي لا شونسون عيد كاد ليماج نت مغريوين دي تدار القبايل داكا توالي محسوب بس مغاره امش تنجمع دوك الاحباب قريبين لا عموم لا خوالي تونتا يخدم دي وسفد لا سناكي صدير راسني مغرا شحال يوكلي تروحون تعداوي كيتو دونك فريمون امشي يحكوا دامش لي جون بارطاج لو بونور جورني مغرا دارنو داغن كلا كيزليتني زواو سومن ديلا ورا سي لا ميم شوز دونك يهضروا داك المغرا اون جينيرال دي تدار القبايل النتيجه فريمون كنت لا دي لا رياليتي يدير داغني شناب في مشاهد لكن غادا زي نوفا واش تبدا في القبايل وتسي النارا مي داكي يتمشى وتجاب زي نوفا يوسفد فريمون يحكد تم عشت القبايل سماتا سي ان ريزومي نص ضيف مشاهد تاكي اتزربو كنت تعيشين القبايل على ليبوك لا داغن توجور ما قيم غير لو تام تمشاهد لا اوسي تمشاهد تنسكوت جيماجين سلمتو لي مان تاكي توصلنا باس دونك كاي تمشاهد المعنى ينس مقر داكي هضروا داك سي ان تام امبورطون شي لي كابي ابا تمشي تستيستي الراوي سيتوالي ميلا صافي ديال ميلا بيتكل بلاص نارز كيتو سورتو مي قريبه ديال لا جليس دونك ودي داين يعني نتمشوها لا داغن لا لو تم نظام الحقار نقطه حقراني كاد يقصيني لا شونسوني تقصيني وزكار تاكي تعدى قراسي وزكارني ديال جنلمتن وين يغلينا دي يتواركب مي دي مشتاغي يمدير يغمع دي بنادم اتغاب محسوب داكي كاد ليكزومبل لاكينين نوزكار ليكزومبل لاكين نوزكار مشي بنادم بانكار الخير فريمون سي لو ميور اكزومبل دايوغ قرنات زيكني كان يتوغال الخير يغال يوزكار داكي سي صا كرا يخدمو كي يفا بيسو زكار تاكارا ينس دا جنوي دونك هذا غنى دو غالغايي ونرتم القديش بغات لا تزليتني الصندوق داكي داغ نتوسنا طاس سورتو حملت استمغارين دي مغارون نيتو باسكو يحكوا داكي لا فاصون ميك امتي يتخدم من اودي انتي حكوتي دون ميم طون اتوالي امشي تعيشين القبايل يبارل ابي بري داغن يتخطب صدير زعما دير لي يخدم دام بتي بو ريزومي امشي تعيشين القبايل على ليبوك و داغن القديشه ديالي الصندوق ودي داغن سي لا سورس دو في على ليبوك لا سورس دو في
شبيد ربيك تدار يخمك ساعات لي المال خدم له كيفي تو دونك سي سا يا اوسي توجور القديش لا داغن تيزليتني تيويزي دينا داغن يحكوا داك القادو زمور دونك كيف سي لا سورس دو في شي لي كابيل à l'époque surtout même ثورة مي à l'époque الشطر داغن ثورة ادوار لو كام تسارتي التي نغ تغرين وجدو اسمحتي يا بابا ينوفا جي اوبلي دو سينيالي امسلايين بن محمد لا داغن بون ادوار لو كام تسارتي التي لا تغرين وجدو تاكي داغن تاغش تعدى وداك الموسيقار ام كل جدود يحتاج تيللي ام كل تيللي تحتاج الحرمه وكل حرمه تحتاج تذكلي ام كل تذكلي تحتاج الفهمه داكينيا توالي امشي ديس فهم امشي ديس فهم يدير امشي جدود باش كنا ديك ستيل اللي ينس يوذابو ماشي ستيل اللي كان داول كان الا قادرين لنا لي زيليمون هاديني باسكو ستيل اللي تبعت الفهمه تبعت ستيغماتي تو دونك سي با دونك ستيل اللي انا كدير ماشي داول كان داغن القيمه توجور يتسافي لا داغن لا شونسوني مليي ميم تاكي داغن جيماجين التصوير تسنن داك الموسيقار ملي بريد نتللي سندا يتساوي قراس ابريد يتساوي مي كاتسي تدرين يصب سياق زران يلحق في مدينين ولا ما مشي في دي فريمون شفي دابي و je m'excuse pour les autres les فنانين مي شفي دابي سي لو سول في دي حرام فريمون يدي داك ليلا داكي oui داكي il parle du combat et du mouvement politique c'est sûr que le mouvement berbère et tout donc il a fait un peu le résumé بغا toujours la même chanson dit يهضر aussi l'écriture de la langue كيساز المقار ماشي تقبايليت ماشي دا مسلاي كان الناس داير وي بغا تقبايليت هاد يسين تيراس فوالا امشي محسوبه انتي لا بازي اوسي سور سو بوين داغن توجور لا ميم شوز لا ميم شانسون يهضر داغن الناس اول دو سفرو وقبلات نتو الساعيناني ديال الكارفا فنارو يمكنني جو بونس داكي يهضر دا لوفيسياليزاسيون دو لا لونغ امازيغ جو بونس جو سي با مي il me semble c'est ça donc il y a aussi toujours la même chanson la question la plus cruciale de tous les temps il y a la confusion qui est faite entre l'arabité et l'islamique il a traité ça il a traité cette question امشي سيقار الناس عندك موسيقى من دين سلمان ماشي ناس من دين سلمان ماشي على عرب الاسلام يصاحب كرا وتيبغان بقات ولكن لي زوطخ شونتور كومين واش ميكس عن الكوراج اتيديني يدير كومين النافي دونك صورة هذا عدي غير خريش نظام هذا عدي غير لو تام نظام باردون الديرة لا شونسوني شفيق وداك الموسيقى شفيق غمزون ديال ظلي ميدي يبوض وجرات تامور الشرق الغرب يتقيا ادرم ويزمير هذا داكي داغون يبارل بلا غير اون جينيرال داكي يحكوا في مانيس سمي بتات خاصني بلاد اللوكال بوندون لا غير d'Algérie et bien sûr il parle aussi des autres ماشي ديال ماشي ديال مانيس كان يديرها après la même chanson يسفهم دامش يهضر دوسي يما تمشي تحبي ديالها في الميس امشي تقواد لي امشي تقواد في الناس en même temps توصي الميس فيلمات توصي فات فيلمات خاطر تيني يدلسس لا ريوسي قراس لا شونسون هادي قراس اول نسعه كلمات محفور اتولي ما كاد ليكسبرسيون فريمون ريان ادير دونك داكي دونك كثير دونك هذا عدي غير لو تام نظام امزرو ودي داغن دي مسلاين بن محمد عندك موسيقار وزريغ غنسي بكير ولا ندات الدو ميكر غتسقسي غادا فغ الحالات لو امزون ديالني دغلي الشهدي ميتو
داكي داغن يهضروا داك المزروي مزيغن سوماتا امزروينا يهضر داك ليدونتيتي تو يهضر داك الحاله ديال ثوريا كان صدير دوبي لا ني دي طون صدير جوسكا مينون جوسكا اوجوردي مازال محسوب مازال ليدونتيتي ني مازال بروبليم ني ليدونتيتي مازال متعايشين في لا بروفينا دونك داكي دونك à peu près c'est ça خدنا دوك à peu près un résumé c'est sûr que مشوار الهيدير c'est sûr que الباركور ينس ماشي داينا دنفك ديال التدوير دونك يمكن يجي فيها un petit peu ريزومي هكا ثانمير ثم قرات كريمه حد واحد نو ثالث ولم دونك يدير يشنا اف قرور اف قشيش اف قشيش اف ثويزي اف ثمتي اف ثميث الناغ ولاش اسنثل يجا يغضي يدير هذا يدير اثا رانا تلميذ ثم قران هي ولا اظن تعطي لنا طاس دا الحسن جثا كارو دا الحسن الزول فلاك افريد ويس ثلاثة هكا الزول دا الحسن يزمر الحالة ديال اليوم سفروات تجميل تيثير اثنجر ثقارا دا الحسن ادياويها مسلاي يدير مكيقدش دا شي كصوضن يدير هكا ذي ثري مازاليت هكا غادي تفجيج فلانا ذا شي تيصاوضن ذي القديشي ناس يعني ذا شو يعني تيكيت ثيركيست يسال سيدين اثنا صوض ارغوك ادى الحسن ازولتك السنظون تنميرت المهدي اما كيدني هذا نسلي ما كيقارس تروميث لا ميثود لي زامباكت يدير ادنسوك اول في يدير رمضان ولا ما يهضر فلاس رباح افونا زور فرقاز نتسارثيث داغن في دينير سلعياض السوغاندر قاز نتسارثيث اكل قديشي ناس يعني ذا شو يزرع امشي يزرع ذا شو يديمغي وين يزرع كني بون ثم زوارو وين نهضر انت مسفهم ماشي نهضر انت مسوهم خاطر طاسا ديقار وي ماشي نتساوي هنا وي داكور نكون بغض النظر يعني في الانتربريت البرودوي فينال الانتربريت اين يختار يدير وين يشنا لو مكان نداد نهضر انا في ذي قوراني مسلايين قوران يزوان هاد المسلاي فلا ولا قسفرود سوكا اول فلاس من هضر في ثوقنا يدير يعني لا بيرسوناليتي ناس la chose que je retiens le plus, c'est la sérénité. Et puis c'est un gars très respectueux. وريح قرار يتقدر يسعى الرزانة العقل ذم دانيك زوارين العقليس أمكي قارن رسايق اللي ذا درسنت سيسال العقل يعني ذا رسايق اللي ذا درسنت دايني تيجانا ما كيدينا ربح زقلي سيت اون فورس ترونكيل دايني تيجان il a mené pour ainsi dire une révolution tranquille يدير وريسينا الغش الكروهية شحنا نا شوال ماشي ديوني تساوينا غير شوال بورتون يعني كسكواس نين 70 80 لو كان يبغى شوال وكان يبغى دي صفعة مدنا غير وريد دايني سالم معنى نتا يسعى ثموغلي النظام ربحي عجبي وادي ناس بلي ميكينا كيقار ما بغا ذا عدي وواليك ماشي نتا شتي كرا ترفض مي رفض النيفو سي سكي لا في انتي لا نسيت با لا هين اي لا فيولونس الور لو بروميي غرو امباكت ينس يمغي نسام زوارو داك اللي خدمه كذا يعني القدر ينس دوال العالي دويني شبحان يلخيد في الجيال يعني il s'est déteint sur plusieurs générations دايني جان قسمي ديفع اللي شنا تيموشوها كان دا تصيد شنو تيموشوها شنا فو مزروي شنا فو مزروي يلدي دا شحال يبردانا شحال لي بيستي ديال ديك لا ريشيرش ماشي كنقشنا ولا ديك غير السداويين
خدمن دي ميموار طاسي كما اللي نقولوا من بعد تنادين غف يدلس غف مزرو ياك دويني يعني انت لوفاي دوي اذي مغين سنزورو البرمي امباكت دوا il s'est déteint sur plusieurs générations et il a mené une révolution tranquille. Il faut pas avoir peur de le dire, c'est une révolution tranquille. يدي خدم سيني مد نهضر في لا ميثود تاع لي برانسيب بيان سور ترس في لي برانسيب لي برانسيب استقبالي وقيلا قراصن يمن زاين مي لو سبدلنا والي من زاين الا ندا منزو يعني فاش ما كيسقارن تاع بلاطي تروس يزورني لساس لي برانسيب اشو لي برانسيب فاش تيبنى تولي غير بنات ثلاثه لي برانسيب 30 من زاين من زوارو il privilégie la collaboration يعني تشمليث افوس دقفوس تاعكم تزاينه تفسوس امن زي ويسين لكن يسمح سي موسناون ذي نازورن مزوره يبنات يعني وريت تقلي برا دي جبد كان ولكن يتحسيس موسناون ياك يعني ومن بعد نهضر في لسنا نواثن le principe WIS 3 il privilégie la qualité par rapport à la quantité. أما كان ولا يدير يشنا زال 50 سكواسن ما طوال توغاش il a privilégié la qualité. Il aurait pu faire 2 ou 3 fois plus en quantité. معنى نتا يبريفير ما تفتغوش تستخدم أكني يزديوي. هاد النهضر هاد فهمي من زينه لي برينسيباينس مدنا نتا حمل تشمليت غورس زمر غادي نتيدا مزوارون ولا مالا نكرا شويه وقبل نتا غورس يديبان مليح ونشتا عندها توالي يا توجور ان بارولي يا ميوزيسيان يا ان ارونجور يا اون ايكيب il a toujours travaillé en équipe. يعني قارد انا نوا يزديور انا نوا يزدخل الحوايج وقاريتي il n'a pas de complexe خاطر malheureusement نسعى كرا نزورن امرد البغي هذه شنو غادي يخدم زوان غادي يخدم مسلاين غادي يوث الجيتار ما يفهم كرا يدير وكاسيتار ناس انا تيوث تدغى الى le principe, la sous-traitance, il est très important. Il l'a vraiment appliqué. Et jusqu'à la question maintenant, la sous-traitance, elle est à la base du développement des États-Unis. Les États-Unis, c'est le principe de la sous-traitance. Ça fait l'économie, c'est là que le développement. Ou le mail là avant, mais en Europe, on ne l'a jamais bien utilisé. Sortir américaine, le projet de demande. تمقلط ديك الساعه 20 لي زونتربريزنا 30 كل يوم كان يخدم الخدمه ينس يخدم يتاكني لاق ساعه غطاس الفائده يعني لا سو تريطونسيين من ساعه الوقت نزمر هاد نسلي في لي زافونتاج ينس مي بور ريزومي سي كو لو جيني il est dans la spécialisation c'est connu dans l'ingénierie c'est connu partout il a utilisé ce principe et يربح فلاس يفا غورس كوا. En plus, Hassan, tu parles de la sous-traitance. Si je peux ajouter un autre principe de Yidir, il a toujours évité la maltraitance. Ben oui. À ne pas confondre surtout avec la maltraitance. Voilà. شو ما كان كدي سمحتي واش يخدم يمسلا يخدم بن محمد مزيان رشيد كزار بالحنفي ماشي ديول الموسيقى السي احمد دمدا وناس حسن مزاني قديمه كم الجيده الحصون ماشي ديول مي عندك لا وين الهان يتدمي فيد ويستقداشيت يخدمي ثاكني لاق il privilégie cette collaboration il privilégie l'écoute اسم مليح ça je le sais خاطر هضرت شحال تيكوال il a toujours eu beaucoup d'admiration pour Jean Amroche طوس عمروش أكد مع عمرين bien sûr زافيد نسمكتي Jean Amroche نتيدا مزوارو يقسوف عن ثقبايلي ثغر الجناس
هذا غاين يعني يسفر هذه دي شويق نكويت أو كردار نوتماس طاوست تبع ديوبريديس. مولود مع مريدان il a fait du recueil comme Jean Amroche sur un autre plan. نتثوالهم سي محمد يوسف قاسي وايض وايد يجبد داك اين لان ذا قبور ويسفهم يفيد الا اورغانيزي يدير الا د لادميراسيون بور سا يسلسن مليح يسيناي بيان سور بن محمد يبدو كاليس النظام يسبريفيليجي اذا انا ما كيدير تختار لا كاليتي ماشي لا كونتيتي صدر يعني المقاوه الوقامه الشباحه تيدت يحمل داني لان لو بون لو فري وريت الزلالة غوامور وتغويث الساعة يعني غوامور آخر شي طوحي الهان ولا أقبض الهرع غورس داغن طايض مكي يخدم لا كاليتي نس ودي تشوفو غير ثاغوش تلميس ليس في بردان هذه يزيكني شويه افيك لي بتي ميني كاسيتني مي تعدى غورس كاين حقا ناسي كنت نعاود غاس ولكن تجواق تاهي ولكن يخدم يتحسيس إلا توجور دي كيقار لو ميور جوج سي توا ميم سلاس سل داكشي تخدمض ولي غاشي الهان اشون الهرا والصبر وتغاول راه خدم كانيني الهان يسعى دغن لا كونسونطراسيون يسعى لا كونسونطراسيون مرا يخدم وما ميشنا ويشفي اسمك تياختي ميم دايو مونريال سميت يوسان ديال الموا دو مارس 2013 نقيمه كني طاس اونسومبل بغانا دانويدي بغانا دخلنا كاين شويه اون كورال مي هو ديك الشيء من راه تديطوني نشطح ديك الشيء من راه كي نبغى هذيك الشمال شفايسر شتا جيتار نو بعيد تمسلي يدينك إن تيرا زرير إنك ما بغا تغني إنك تمزور دي لقاك تحصد مليح ما تحصد مليح إلا كتجمع الظانين يومي تصلي ذاكي إلا كتشفوض في الناس وتشفوض في لي ديتاي ماشي كانوا نقرو إنك من بعد باش تزيد تشوفها يفوت كونسونطري غور كتسوى تغني ذات تشفي هذا قروي كنبدا نظن إلا قاعد يقيم ذين ناسيت بغا ما كنا دنينا ما كدي ديكتيوني فرازي وكنا تسديني تاكني لاقي لا كتجمعات الا كتكونسون انا كي هي تايقل ما نكمل هاي بور دير الى الحسن إذا شي دينا سنيا داير خاطر سمح لي صار شي ليك ديقار دايرين نايد دينا حاجه نايد الحسن يفرج جامي كارير دون لا شونسون امني خاطر اسني ذيك كيسني تفهمني وذاك يستحى اسني تفهمني تا بعد تفهم راسي فهمتيني ايه شي درنا داغن ابار دونك تيجيني يخدم يتعاود يتحذر ينسو كونسونتر غورسيو ثنين داغن سي لوداس دو لارتيست الكوراج تاع بغاست خاطر هو كان يخدم يونا ماينوث يطلق تبغاست يطلق الكوراج ميم هو كان تروح ذا قديم كيف انت داغني يروح قديم ينا با يو دو كومبلكس اطاسي كيسعان الكومبلكسي كوني فاد بلي تاغشتني كان فافا نوفا اطاس ايميتي بروبوزي باسكو انت وري سهران هي هذه غنيته زواره الا يونيس ديالك وشنو راه ثما شاوت تو سامبلومون يحقر ثما شاوت من تا يزرى بلي سي توت اون نوفيل بيست اي بيان سور سا جانسيست كي يقارن لو ميريت سي celui qui a tracé une piste pas celui qui l'a goudronné encore moins celui qui lui a planté des fleurs يتعرن دابا ريدني وكنت تصعد تيكل ستام زواروث اون فوا يعدى ابري يسهل واسمي كيك شنو انت دابا نوبه تما شويه تشكرت اثوالا ما شحال لي شناني ديفرون شنو انت مشوها سيليونا فوالا مي سا برون ان كوراج الا كتاب غاست يوكلني وريت كوادارا غادي دما قديمني سون كومبلكس انت يسعى تبغاست يسعى الكوراج يجيني
اما ينوث ولكن هذه قدش هذه سقيشونا ما ينوث الا قصد غني شويه نتبغص شطوح لو كوراج نتا يسعات تاقيا خاطر سهل كرا ما في ديني ونكا ناعد فات ولا ماك اباسي كوغال شنانتي مشوها شنانتي لوفاني نزيكا كويس فهمتي القديش نزيك تمغري وين نزيك معناه الا قيوني دينجر نابريد اللي ذنتسا était dangereux. D'ailleurs, il a relevé vraiment un défi. Le monde entier, on ne peut pas faire du neuf avec du vieux. Ça, il a vraiment relevé ce défi. Il a fait du neuf avec du vieux. Il demande à Qadim, à Qbour, il reste des maïnous. Il y a des choses si on a carré, on a des choses. Ça, c'est le deuxième gros impact. C'est Yoni Mrenis, doit ikis le complexe nien, ish nayen, naïwide hitsaruna, et Utsaguathara, Qadim, non Tsaguathara, Yaru Tsaguathara, and Bishati Derm, the Mainus, Dajdi, et Duthar, that Utsaguathara. C'est le deuxième gros impact. Donc, il ose moderniser. En adaptant, bien sûr. Il adapte ça, il adapte les choses qui sont vraiment de façon brute, parce que c'est normal. Oui, il faut reprendre, si l'on veut, le contenu d'hier, mais avec le goût d'aujourd'hui. Il faut l'adapter au contexte d'aujourd'hui. Il s'adapte même à سعينا أقل ملح شوية وحدس هادني إيمانيس أي غير بس يخدم يتحذر لاكام سيدي شطو هكا يتحذر لو ريتم يتحذر في كل يتبدل أي يقلق هادي يبدل il a aussi ce courage là et j'insiste que ça prend du courage يعني pour un artiste de manière générale وإذا غد تبغس تسرتيث il a du courage politique parce que c'est différent. C'était pas évident. Il fallait qu'on ait des câbles وحش الناس داخل تمورس le FLN وإلا قدرنا تيشوفها برا. دواء une anecdote في زداخل في الوحشين زداخل. هي حكاية بن محمد. إنك إلا يونس كان ريسبونسابل ديال FLN. إن كل ما يدي زرد دينا كي لاقا نقصر. إلا قنسوا القهوة روح كاين في ناس نقيب نسوى القهوة ناك شوية كاين حقا ثوران بابا النوباني ثورا هذا شو ثورا بابا النوباني ناس بابا النوبة تسمى شهوت إيه ذا صراحة تسمى شهوت معنا دا شو يعني سي بوليتيك لكن راسا شو هذا وانا أمغار يتسردقوا بارنوس مش يتحبيري القوة تيسليت الفيروز طا أمغار تساوي ديمو شوية إيه إنك معنى سي بوليتيك صدق نهني فهمن نكون نفهم يخدم لا بوليتيك يخدم تسرفيك خاطر سبابا النوبات مشاو تسكوية يقراصن القبائل مكتيف دام زروينونا كتير دام كي لانسي دير زيكني سي تو سا لو ميساج مي نسينا فيه سنات الغنات دونك سي اونكور اون فوا لا ريفوليسيون ترونكيلني دونك يقوبل الوحشني زداخل تموت الفهامه تيقول ماشي صداع ماشي سوسوغو ماشي سوي النظام الفهامه اي اوسي على ليشيل انترناسيونال زقلي مسلايد حكيم شطوح في ازنافور اوريكو ماسياس فرانسيس كابريل لو فوريستي وي يعني ذاك مشكل في ديقار ذا ويل كان سي با ولا داير سام في بونسي يوث ونسي ضحكوا نلازي دون ان كور دو مات يا ان غران بروفيسور دو مات حمداش تذكر بس الخير il a fait une démonstration d'un théorème fondamental يعني خدمتي dans 4-5 lignes ياك هكا اللي هو premier rang ما كاين ديك في دور يفايد تزمومو كاك نشوف قريب تصدصر
Il est très facile, Ziani. Ah, oui, monsieur. Mais il a été facilité. Il n'est pas facile. أشحال لي ماتيماتيسيان شحال القرون قاعدين في اللاس يمدي الحق وين تيدير انا كاينين صباح 50 زلمان تيدت دايني لا تيرا يعني ولا وقت ديمود نغي يسوفا تقبالي غربرا يسنتقد ازنافور تقبالي اونريكو دوي داك مشكل تيدي قار انشتاين يسعى القديش هذا مقرع ثم ديك الشيء تروح لك كاد تسنتقد ازنافور تقبالي. C'est pas une affaire qu'on tranche avec un professionnel comme ça, on la tranche pas juste quelqu'un sur ça, autour d'un café. Ça prend un grand démarchage, d'abord. Ensuite, il faut convaincre. Il faut le convaincre, c'est pas n'importe qui. En plus, c'est des gens ils sont occupés. Donc, tout le travail que ça prend pour sensibiliser, convaincre et après, vient le travail technique. خاطر ماشي ديك الشيء باش تنتقد يونور ميست قبايلي اكيد يلاق هذا خديم النظام داغ نشتاو التصويت الولاره نتوالي لا فكان لازم شنو قبايلي دا يسالنا كويا وين سي لو كاتريام غرو امباكت يمغين يدي سمغين يدير ويثا قبايلي ننسى الجناس ومردي لي رومي لابد سلانا صغورا زنافور اونريكو فرانسيس دواي ماشي كيف ما كنا زد سلانا قبايلي زد سلانا ويا نوذنا الفهم دا شوف نوذنا الفهم اي غار زنافور دويا اي غارد هضر القبايلي ثنيا يعني سي ان ترافاي بوليتيك انورم وكذا ذاك مشكل في دقه ما نهضر دغا في السيرفيت بور المام في السيرفيت يا كان ولا شو نخدم لا بوليتيك نشتي خاطر لا بوليتيك دوغالا ما دينا كنربح زقليان زواري دورس كيفو يلفي النيفو ماشي د العيان ماشي دا السوغ ماشي دا من غير ماشي دي مطاون ماشي دي ذمن سي اول نيغيد نضاكن ذا شو اردي مغين ديكس اين اردي مغين ديكس ذاين يلهان نا ذاين ندير ذا نشتاع يدير سي توجور اكسبريمي سوا لي قال انا شاك فوا كان جورناليست lui a posé une question سوا لازم ماشي ديوني قرقله ورقله راه يقرد في مغلينس يعني يقريتي د فاسون طري بيداغوجيك بلا الزعاف بلا الشحنه بلا الرقمات داير سوا شنو تسلني مدانا خاطر جوستمون يعني ميمود ميسين شراح زديق يتبان كنت تيدت عفوا ميس مرا هضر سوا العالي سرزانا سوا يمدانا سلازد يرنا اين داني يعجبني يس يقد موال وريت زاريت مداخ مردي اون اون فراز يقرد بوكو دو شوز يعني سورفتيا خاطر غير نكشم لا بوليتيك دادني اول نظام في لا بوليتيك ولا سين سنا سين ديال القبائل يتقدنا كمسلاي الحاجه لا كونسيزيون وهيك تزمنا وال يدي قرن يعني اطاس شطح ووال كان هكا الا سعيد سعدي لا بوليتيك بور يتزموال يتفكات اون فراز يقرديك بوكو دو شوز إلا يدير ديناصور أوريس قوقيو أوريت الزيغيت مسلاي يثما ذاك مراديني اون فراز كل يوال يوزن الميزانيس يسفهم دونك افيك توت سيت بيداغوجي مرصل يدير إلا دا شرط فهمه ماشي كان اللغنا سا سي لو سانكيام كرون امباكت يعني يمغي نسوي ويس خمسه شي با اوسي غزيف غير في لون امسلاي خاطر فاصون ماشي ديوث الحاجه تيدينيون ديال هكا ديون واسنا ديوث تدويلت مي الا كانوا سقسينا عقل هذا تنمير غير كان دنا قال لك الحسن parce que tu disais qu'il a fait la révolution tranquille lui-même c'est une force tranquille
سي ما توالي دوك لي فيديو اللي يدير كونت الى انترفيان باسكو كوني نحماق القبايل ما نهضر دغا سيرتو ما مادو دو البوليتيك زرا ميشان يفسن خدم نقر ولا يخدم يدير ما يهضر جامي تواليت ميم با il indexe quelqu'un jamais jamais il indexe quelqu'un تواليت كي ما هضر البوليتيك الفوسيسني كاكي sont toujours prêts à frapper voilà il est toujours là soit le stress toi ذا خدمنا كاكي la gestuelle c'est très important Ah oui. les américains باش كتعرف برزيدان attention تخدم un geste déplacé attention يدير ما يهضر انت سي ناتوريل اون لوي جامي توالين il indexe quelqu'un jamais توالير في دافوسيس jamais de la vie le seul geste qui خدم c'est celui-là ما يهضر يدير ما يدير في دافوسيس c'est juste pour dire je réfléchis le seul remarquez les vidéos Nice vous allez voir le seul geste qui خدم c'est celui-là qui ما السلطه وينه toujours كاكي toujours soit اللي تنرجستري voilà soit اللي تنرجستري لا اللي تخمم مي جامي توالير الجست نيس سير في ديفاس نيس نا توالير ديال الجستيكول الكورنيس سي توجور ستابل ما يهضر سمعت ديما ديال لي فيديو سلاغ كان صافي با لونطون يوث لي ديرنيير فيديو ينس عندها يريزومي ديالنا ان بو العقليانس باش هادينا نكشفوها كل ما نقصر وريحمل راه ليدولاتري وي يحمل راه ليدولاتري اسي dans une vidéo ça fait pas longtemps il est admiré le travail de quelqu'un oui et personnellement d'ailleurs j'admire Amro j'admire Mouloud Maamri j'admire انا mais idolâtrer quelqu'un non انك الا كتحصل باللي ليدولني ما يسر سامي كرونينس غادي يروح سا خميس غادي يروح على صال دو بان غادي يسطل غادي يلبس بيجاما ليدولاتري خطير سا جيم بيان سا دا نغرس وي حسن مالا كروسيون المدينه ديال الحياه داكور عبد الحسن تلميذ ثم قرانت فكان دوار شطح تجميل تاكيني تزلي تاكيني يدوري ضد الحسن تجميل يدير مازمر كان ديني امكي تسود صو بون يعجبني ليرني ثم زوارو تسد سليرني ومن بعد ولا ليا سيرتان شونسون نوتامون الا قلت نسيدي بدر يول او ميم طون بغا تهضر شطح في العقل يعني نس داير جديده بلي يدير ماشي دا شناي tu c'est le porte-voix pour moi يدير c'est le porte-voix de nos grands intellectuels comme Amroche, Maamri, Pharaon, etc. Donc, à Feinstein, il se venait Feinstein. D'ailleurs, je veux dire de plusieurs titres. واحد 5 سنة استيقظوا غاشي يشنا يدي جبدا صدقت نسيت تزلي تايدي شنا حكيم اخي فايد هضر هكا سينا عبد الحسن وي سترويد كاع يمكن بون ابو بريباري مسلا اسن عبد الحسن اسيد السلاكات ولا تجري ثلاثه داني جوستومون كي اون بريباراسيون il faut le dire aussi الحسن اسفروني داني يعاود نساعد ثمث حكيم دوك ثلاث زلتنا تنرجوا اسنسل قبلهم تفكر صواب انت كيرا هاد نساعد اسفرو يا كيني عند الحسن اسيد نسل يدير إثري يسبخول ينسى إثري يغلد الطلم في ذرار الوسواس ذي الحوارين يسفري ويصار منهار يعسسن الدوري خشتو من طاقين القرار تتصعفو ذميك تزقا تيكلينك تقاس ترزن أوليك يوزلم ترقا إذا الجناسي كيعوزن ورث تصاويط الفين كاع ورث اللي تقويد يتنوزن تشنت ثمورث ومازيغ اسما كني غدا قارنها بابا النوبار نوزيغ يشوق نتسموشوها
نكسولا راكيني ظلمط ماينوثي لها غف قبايلي تفراري إذا فات لدي ثبورت شبحان وطن تزيري ستماشاهوت تسكورت إذل سنغ يفروري إيقري مغير ديال تمورت قاروي ذيك ديف كان ثايتس بن محمد ذاش قال ماس محيا سي أحمد تسيدت تيبلاطيني زوارني لساس كزار ذا رشيد تونت بالحنفي ذا سلاس هطاني كاثي قدزم ذاين يوغارن توسنا كتشيني تخطيط الهم توغيض شوال الفتنة ثوليك يسارم الرواح دق اللي سرد الهنا دوني تتسمى شاهوت يا الوذا مكي تيحكو نزرا كان تغدر الموت سداو وكالا نركو ورسنو في تساروت تجلس تفرخ ذو فالكو حتى ثرمير تد الحسن يشبح يندين ثرمير أحد واحد وفلاك دونك ثاقينتي تسمعتي تساعدان كاينين الوالد الحسن اللي تيدير قارا وظهر كتبارطاج عليك ويقول وما يثلنا الا يدير لا يدد الحسن تلقى زكي تتخلص حد واحد ثرمير دونك كما دقيقات كنت مفتوح هي أدنوغال وزري غير ربح ما ربح أقلاغ يعني نبغى نسل نبغى نمكثي هكاكي سريدة كاكيني إذا غشطو هكاكيني يدير ما زعما الساعة كذا الشوق كذا مشطوح كان هكا شويق كاكي فرض تاغشتني بضغ الغربة غلطاغ باسكو سا ريزومتي او فون اسميس ولا اسميس سليمان بن حراد وين لا شان دو يبغى خمس انترفيو كي في يدير نايس chacune des chansons Yiddish c'est un tube. Chacune des chansons c'est un album, c'est un album. Chacune des chansons Yiddish c'est un album. Et ما تصف des fois ما تصف تكون محسوبة تو عشان كوي قشنا تفضل بالليك au fond سي قموسكاكيت ولا ضينا كوي قشنا تفضل إلا داخليس. فهمت الغربة إلا ديال الغربة سي مغراوين كوي شنو كني تسنيت مغراوين زيك ديت مورتين كود كني كويس ديال لي كريمه مثل لا تاغش تاكي سورتو تاكي بضغ الغربه غلطه باسكو ديال الغربه دوبي 76 ديال الغربه مي الغربه نيت كلايس فهمامي الغربه نيت كلايس ارميكانيك توانطل دين سي enfin bon, c'est la Raoui, qui la décision le revient. On peut rien dire, Alors j'ai essayé de changer un peu, de dire ça qu'il n'y a pas et tout, parce que au fond, يغلط ماشي ديال الغربة يغلط كوين يظن فهمامي. Alors نغاس يا مضى الغربة غلطة ما تشاكني تولد والدي غير غمر داد قمرة ورزرغ ويدي خصمني وسنلح نك غفلة ذي تبيطاري مذللني يميدي فرنسي نطلع لا يتصيف الروحي ندهو سويني تشني ديس فرني تسني دي شفايات النغ تزديد دقولون النغ تزقير
اللهم قال fin مهدي ماشي سي دون دولور انكرويابل تلقيت توالد ما ينهت والبعض وحدث كونت يا لا دولور ابرا 6000 لا ينهتكني سهمرو زكني وحدث لا يندر ما يندر لابد دو دولور سي كوم سا كو جو لو فوا اجوردي في غير نكتب الدرا في حزريط سي واو سي ما تشطاسي دبيض ما تاسي دنيض فوالا تنمير ثمبرات يغسل نسدي ترويث يدير مازاليت يدنا مازاليت يدار تنمير ثمبرات الدغالة كان أولا تجارة أما هثي تسوي لا جراون لا يلوي أما هثي غادي أنو هكا كرا شطو هكا حكيمة كيما أما هث الساعة ثلاثة دينيض ناغ تداول تجارة ثنصور هواي شاديني يديرني ديجا لأنه نزمير نحسب سي ان باتريموان بالحاجة كي فريمون تقييم الجيل اللي لان ثورة والجيل اللي ديت الدول و كني سقار مستقبليث أما رزق وين يروحني يجاد نتا يدير يجاد أزوان يجاد شنا يجاد يجاد فريمون باتريمون ضمقرا دونك ميم يروح مازال يثينا دونك هذه يدار كرانا وغادي يدار ثورة غادي يدار يجلس يدي تدون et je pense que كنسقر نوري عشرة بوريا نوري عشرة كان et c'est ça le plus important c'est que أمدان ما إلا يساعد الوقت قدو النيث ويساعد بوريا ويساعد كان صدير يجاد يخدم يعني ديوي في اللاس je pense دويد صح يوسع يوزكا je pense que يدير غادي يدير باسكو أين يخدم يتسول يخدم يتصفى يخدم يستزدي et c'est pour ça qu'il va rester éternel ثنميرث أيما حكيم ثنميرث مقران ثنميرث يتزليت سنيا يتسود السمار كلي نحط حنا في الأول ثنميرث مقران كنت مالنا كريمة أقريك تساقو كام أكتيف الميكرو هنا ومن بون كاين شو زمر غادي كان بون اين دنا غساكيا في يدير ماشي ديال الحاجات مني ديوث كانت تدوير بون كاين دنا دروس إمي يدير يشنا طاس الصنوف المسلايين الصناف لاغن الموسيقات دونك شنان يدير بالفحر والساعن يمكن يا شاديني إلا ما تبغى ما تفهمم شنان يدير إلا نسقردش القديشينس كم توالي غير قين المدن المدين إلا قد خدمن دي تاز نغدي ميموار في القديش يدير كي باش كان باش تفهمن ويدي لاند ويدي ديتنكارن يانا مش توالي غير قصوره سكود مازال ويدي في سنان يدير دونك يمكن لا قادين الدنيا كان نفسهم في تلويث ثانمير تعاوت مع كريمة حد حنو في اللام ثانمير ديالنا صحيت نحد حنو صحيت هنا تسنا فيلم كيما تما رابح ديت واشول تينس الساعة كان يوث كيبدا الفايس تمثل تايما رابح الصوادات فكروا يعني يتدرت نحمد شريات نيدير أثل الحسن لا عشنا ثياني يلقوا السومثا خاطر ثان ذا الغربة يجلا مكان تقدر تزقلي الغربة الصوادات فكروا
هكا مسلاي ياك تيجي ديالنا هكا يتبدا في Déjà, نفس ils ont fait 3 jours de commémoration. بدان ساقي خدمنا même une statue ديالنا دايره تساوزن لا statue ديالنا خدمنا une commémoration est-ce qu'il va y avoir une exposition يدير permanente et puis il va y avoir des interventions des communications ديالنا قاسيانيه mais il faut pas prendre il faut ما كيدير الحسين il faut pas perdre le fil خريدي الشناكه يدير يبغي تسيت قبايليت دونك الا كنقيم قبايليت ça veut pas dire que وانت في راسن كانيرون mais ça قبايليت on doit exister, on doit apprendre à exister parce qu'on est kabyle et pas parce qu'on n'est pas quelque chose d'autre. Je ne dois pas exister par خطر يبقى ساك ديالي كتشيني ماشي ضرب ضغط كيفاش قبايليت الا قنيني هاد نسونطري الخدمه وريما ما كنت خدمت نسونطري الخدمه في قبايليت. Donc je dois exister parce que je suis kabyle et non pas parce que je ne suis pas arabe. C'est comme ça qu'on va avancer, mais là c'est toujours par opposition à quelqu'un d'autre. Toujours par opposition arabe, toujours par opposition séromine, on n'avancera pas. Si on veut, et c'est plus sincère. Parce que parce que pour démontrer que les matchs d'Islam, les matchs d'Arabes, à un moment donné, d'accord, tu n'es ni arabe ni musulman, alors que non. Mais là, parce que le Qbaïl, mais je parce que le Hadiyar d'Arabe, non, le Hadiyar des Romains, on le Sarkoyen. C'est comme ça qu'on peut avancer. دايكين زمان يسين زمان نسبان اين يخدم يدير ou peut-être même aller au-delà بين يخدم يدير avec ça. Si on a compris ça, moi je pense que c'est l'essentiel. Et pour finir, je pense que الساقيت لا يوت انت نظرت حملي سطاس يدير اسمه ملكة دومران هتسان فرنسا تظن يدير قرص صاد تاغش تنزيت وزمور ما تزيد بدر ملكة دومران قرص صاد تاغش تنزيت وزمور la قرات انت ساقي ملكة elle revient de loin c'est le mouti d'oral donc ساقي pour conclure moi je passe un grand bonjour à Malika Domran. J'espère qu'elle va revenir le plus tôt possible. Elle va un prompt rétablissement. Une grande pensée pour Malika Domran ce soir. Voilà Mahdi. تلميذ عقل غاد نوال عبد الحسن يمدو كنا تصيدنان يعني اين نذروسه في يدير ماشي دينا نقضى ذي التسجيل ذي التويلت عبد الحسن ثيكثير مزمرات تسود الصوض ذا شاد يقيم ذا شاد نطف وقاينا كودنا انا كاكي مقرص تالوف يعني شد الطيف ذيك راه هذاك دار كلش في اللي ثور انا شاركيني تمثال توسع مواليد الناض ما يعني شو زمرا ديت في البال يعني قد في البال طاس سيك ثما ومدان يدير ثم زوار ومدان النافذ بعد ربح يدير تصدصا نشرحها اول العالي يزورا يلا غيس سي اون فورس ترونكيل كيف يدنا ذا مدان إلا يحمل تيذت لا كويرونس يدير ني كان ما يدير فنان يدير ذك وخام ذيك ثات دار ذيك مدينتنا الغربة يديرني ذوينا إلي توجور إيكال ا لوي ميم تما نظن تعاوسنا قلت فينا طاس البال ناخذ تزقلي لا ميثود سي لو جيني دو يدير le génie au sens de l'ingénierie du terme, c'est l'ensemble des méthodes, des techniques et des outils. Il dit la méthode, la technique et les outils. Ben écoute, c'est un universitaire de la vieille école. Il se où le man, où il a يعني, les émotions lentes différentes, mais la rationalité ainsi il ne perd jamais le nord. يسعى لي برانسيب واش يخدم امتيس نسمى قبالي ثاني من زين جواروث يحمل هذه سالي النيفو يحمل لا كاليتي وريت زال راه عمر ما يخدم الخدمه يلهان خدم يقوم من الخدمه يشبحن يبنى تداغن في ليكوت يسلي مزوره يغرا الطاس اللي عمروش
جون طاووس يسلا طاسي دار مولودات يرحم ربي بيان سور بن محمد وكل لي زانتيليكتويال نظام دايش من كي دايما القرار يدير ماشي ذا شنا سي لو بورت فوا دي زانتيليكتويال يخدم غير لا باز نظام سي لا كولابوراسيون افوس دكفول سما كيدير الناس قال لي تفسوس تاعكم الزاينه تفسوس يحمل تشمليت الخدمه تشمليت هذا غاية على دينا ميم هو اللي يتكين حقا ديون ديسك زيكس مناس تشمليت ستان كرون 33 تور لنا كودكاس يسولا سي مزيغني مولا مناد مجاد حميد الا يدير دينا يديشنا يتكل ستام زواروث الصندوق العمال سيدي في مزيان رشيد هذا عفو ربي فلاس نتا داغن دنتا يقلان على الاساس الديسكايه على التشمليت يتنديج معنا كويس داير سايتي لوي ليديتور يعني قالت شي وين كان يعني حمل لا كولابوراسيون تشمليت يخدم دائما يساعد توفير ان باروليي ان ميوزيسيان ان ارونجور يحمل الخدمه نتربح الخدمه نتدوكلي باسكو زرا ما كيهد لنا لا سو تريتونس سي تري امبورطون دون لي طون مودرن ولا شي نفوس وريت تصرفيقها. Et bien sûr, il y a eu de très grands impacts avec ça. سواء نشتاير يدير امسلو قماني نس لي ميثود نس يخدم لي زامباكت كيفاش نهضر دابور اون ريفولوسيون ترانكيل بلا شحنه بلي ذامن بلا الغش يراو كي مدانا كراو قبايلي عندك بغويلي ولا وذاك اللي تمديني ناق الغربه اون سنين كي تعاشني ثمورت القبايل بس باباي النوبه تموشو هاني وغالنك رمزرو ينسن ستان تري غروز امباكت للناد داغن يلدي دي نجرد شحال يبردنا يدي نجر وياك يديني غاز دعاوذه وين يدي نجر نافريد وين كان يتسيدت خاطر ابريدي وكنا تتقعدت وكنا الزوط جيك ما بغاتنا ذاين ساهل وكي باش يدي نجر يون الا قاس تبغى ستامبرانت الا قاس خديمه مقران ولا قاس الكوراج لوداس داير نهضر في لوداس اللي يدير جوستمون الكوراج الناس لي زامباكت دونك كيما يخدم نتا اكاس تموشوها سو قديم يرد قديم يرد يدا جديد الى رولفي الديفي دوني مرة قارن اون بو با فير دو نوف افيك دو فيو انت لا ديمونطري كي سي بوسيبل اما كمسلايين اما بزوال يخدميت. Et il s'est déteint sur plusieurs générations. Il خيد فشحال مزيانين يتبعان يقبردان يدي الدين تاع دوير دونك الى كتب غصت الكوراج لوداسيين يوكن ديجا زداخل نتمورث باش هادي يقابلون الوحش نتمورث نسارتيت لا ديكتاتوري لين تمورثي مارن يوكن تصعدير تسرتي تمساكين يتنادينا فو مزرو يالو كستي كيك شوز دانتيردي يعني يفالي افوار سيت فيناس لا تروح تستموشوها ذو زوان حلاون سي سا اون فيريتابل فورس ترونكيل نتا ولا الماء ذا والنيا تاقرا ولا واحد السام فوالا تاقرا ولا سيماني سيم يقبل الوحش ني سوا نشتا يقبل دانون الوحش نظن يرزان كادني اسالو ذا غبراني تمور طفراني دي نتا يدي نتا قباليت سي سور كي لهم زوارون جون عمروش نتا يدي يهضر هاكا كوين نتا دوتماس كوين يسفرها يقول لي شونكا ديالك على ليترونجي مي يدير مثني شنا سيون الصنف ذا جديد مثني شنا سلحنانا مثني شنا كي نقلق يفكاسن وفكاسن وذمي الهان يسلحات نقاص دايني تيجان اما كيد الناس قال يصنتقد لي ستارام اوريكو ازنافور فرانسيس كابرال لو فورستيي وسالفادور يصنتقيتني دز قبايليش دونك وينين ذاك مشكل في دي قارن ثم زوان جوستمون يويد فريمون جديد مرادين يويد جديد يعني يويد يخدم دينو خدم رويد هي الا نو قبليس
إلا قاتيد نيناكا سوما ثكناكا أكني دنشفا زيك القبائل شنون من قرن لونيسون نسلايد فلاس زقلي لونيسون يعني تا جيتار تا فيولون تا جواق تا غشت تغنينا كيون يوث الحاجة كيف كيف سواء فلان تاون يون الصوت يد تاوين دايني ثكات جواق ثكات جيتار ثكات تا غشت مي يدير يقرد لي زارموني سدير كل انسترومون يخدم شغلي سي كوم دون اون ايكيب دو فوتبول اني اللي يخدم شغلي سون اريير سونترال يخدم شغلي سي سا لي زارمون ود الحسن اما هاد الزمرة تفكر مزيان هكاكيا هذا هو تازل سكن يدير تفكر كمزيان تسفين تيني الدمر فيكسنس اتفض لي زانسترومون ياك تاغشتيس ماشي لا ميم شوز يخدم يون يخدم لا تيارس يون يكون سنت ولا شو كم تيني الدمر اتفض لانت ديس لي زارمونيا تاع لاربيج لا باس لي زانسترومون كل يوم داش يخدم مي لي ريزولطا يتروحوا عيوث الحاجه سي كوم دي نيونس لا بانتور ماشي سيون الصفاغ كان كويس لانت لي نيونس يقرد الحاجه نظن داغن وتواخذ مارافون زيك نيش نوني مدانن تاخذ دو مورسو كاسين يحريشن كان لو ريفران الكوبلي فيك هادي سوال الماس كيفاه غشت نتا يال تاغشتي 9 4 5 6 لي فارياسيون الدميو تاغشتي مسندو ديس واحد 6 لي فارياسيون هذا كيف غاك ديني غير مع تسندو زباد فكرة كي قام لي ديفيرون والي انك البروميي مورسو الصندوق سي البروميي مورسو الدوزيام مورسو الصندوق ويس 3 ندو هاي غيم كد ثوارش تبوني ويس 3 ويس 4 تقصد بركاتورا تتوالي قريب ذازل ويس 4 ويس 5 ويس 5 ويس 6 هكديك الشمامة دارنا نربيه ويس فوالا واو سي لي فارياسيون دون الموزيك يوك توغاشي نسا كي كانت بالك وسعان تاعك 6 لي فارياسيون مثلا قالوا تسيني ساعه 3 4 زكال ذانيك تسكن ازال الشبعه تزيد تي لا راه مونوطون وتيلي تدير مثل بديت تصل كتكمل خاطر يتيلي وجديد وحريش عوالي تيلي وجديد il a apporté ça les rythmes داغن il a adopté plusieurs rythmes 3 قبايلي بيان سور لي ريتم ديال بلاطو لي ريتم شويين طرقين يقرد لي زانسترومون اللي راه قبايلي ثقبور يقرد دي فلوت من الفلوت بروتون يقرد طاس سلوفا يدير يعني يبدا جديد طاس يعني يني لنا كويد اللي يرافيد او غو دوجوردي يفكاز البنا واسع زينادي قيمه فوالا اي نظن داغن ميم راه يديد تاغش تجديد ناقص مسديد تاغش تقديمت تاولد تجديد ولا لا توشني تاغشتيس يخدميت ماشي كي تشوفها كانت يديدم يخدم لا غامينس يتعاوش يطوح الريتم الادابت ما كاين كاستروميت اتيدير تجديد تماينوت انشتي كويت سيمانيو يعني الغرس كان يسليو السليغرا وقبليس يمسلاين داغن ولاش لاش يجا ولاش العمر وريش نار اما الضوفان يدوح سارس دارس داير صنان مسلاي يسجل لي ري مش طاح حيا مومي غير بن زينيتي مغاري وين اي مغاري حقي الميد الموت في غاوسي وين وريزقي ليوث ذو الغربة تمطوث تمزير تمغرا ذي الموت تسرثيث بعد تسرثيث تغاشي ساكويث ساعات شطوح نتسرثيث
مي لا سيدي كيزاد انا متمورث مزيغ نقول لك دي حداجتي للي يزيم راكساس ان توكا ياخذ ما تصد السيرفيس ويدير جوستمون هذا يوث الحاجه يطفن غور يطفن البال مليح يدير يخدم تسرفيس طاس شو كان ما تشكني سي قاروين حاشا كريسل ماشي سوسرعه سوا والعالي المعنى الظرافه نشرحها تكامل. مي ديون يدي تاكن تمغلين سيدي يا المرا راه تستقسين il s'exprime clairement et succinctement يقارض اين يتخمم يرنا يقدم والو وريت الزارع لكن بعض وريت الزارع يتماذا يقدم والو يتفكاك واش المعنى يعني الظرافه الوال العالي سواء شتاين يكسدا تسرتي سواء شتاين يصوض تقبايلي في الميدان دي دوض الساعه دوري سهل مردي اللي يتواخدم غادي تبان يعني اماكن دايني سهلا ما راه يوليونا في القرب ما راه يقعدون وضريسك هذه يولي مليح تصوري اطاس نشوفها يخدم ودبان نسارا مي نسارا مي يلمزين تراث نتغرن نسارا ماشي ديال تمثلو كاس للمدن ماشي كان تيجميلينا كراس نسالا كراس نسارا او يوفانا ديلين دي تيز السداويين وإذا كان يسقرض شنو ندنا كنا قلا نهضر شوما كان خاطر ماشي او ساتيدينيو في ذا السرام المزين يقارن السداويين السا صحاب الليلات صحاب لونتروبولوجي تلوفا كويس ولو كان خدم يعني دي تيز في الناس نكون يسكت ندير قلا هذا سندني رايني نسل تنمير فد الحسن تنمير فم قرانت ذوال زديان ذوال يكيسن أحد واحد في هذا الحسن تنمير ثاوت مدنا كريمة ثلميث كمانا حكيم ثلميث ثام قرانت دا الحسن تسجيلت تجميلت يدير هذه يدير تنمير ثنون أحد واحد في الأول صحيت